تداول مغردون على شبكات التواصل الاجتماعي اليوم الثلاثاء مقطع فيديو وصفوه بالفضيحة عقب انتهاء مباراة الأهلي اليوم، والتي انتهت بفوز البنك الأهلي بنتيجة 4 أهداف مقابل 3 للبنك الأهلي. وفي مقطع الفيديو تظهر مطالبة اللاعبين بركلة جزاء في الدقيقة 76، وكان الأهلي متقدما حينها ب3 أهداف مقابل هدفين. وأظهرت الإعادة وجود لمسة يد واضحة تماما على أيمن أشرف داخل منطقة الجزاء، لكن محمود البنا لم يحتسبها، ولم يتدخل حتى حكام تقنية الفيديو الفار محمد الحنفي وأحمد توفيق. وقبل مباراة اليوم أدار محمود البنا 48 مباراة للنادي الأهلي على مدار تاريخه، منهم 43 مباراة في الدوري العام، و4 مباريات في كأس مصر، ومباراة وحيدة في السوبر المحلي. وفي اللقاءات التي شارك فيها محمود البنا فاز الأهلي في 37 مباراة، وجاء التعادل في 8 مباريات، وجاءت الخسارة مع صافرة محمود البنا في 3 مواجهات. وعلى صعيد الكروت الملونة أشهر البنا 65 بطاقة صفراء للاعبين نادي الأهلي و3 بطاقات حمراء، واحتسب 10 ركلات جزاء.